يعني من مجرد المسح. اخذ المسحه، امسحها على ايدك، امسحها على جسمك، واعرف اذا كنت انت متعامل مع المتفجرات ولا لا. طبعا الجهاز هذا راح يقرا لي انت متعامل مو متعامل، شنو من المسحه نفسها. ايه، يعني مثل اخذها على ايده، اخذها على جنطته اللي ماسكها، اي مكان يكون المواد موجودة بجسمه. وطبعا هالجهاز هذا راح يكشف لي اذا كان متعامل ولا مو متعامل. وعندنا الجهاز هذا جهاز ال X-ray. جهاز ال X-ray، مثلا انا عندي جسم ما ادري شنو داخل الجسم هذا، اخذ الجهاز هذا وهو راح يكشف لي شنو داخل الجسم. يعني اي جسم، حتى لو كان صندوق، جنطه، ايا كان، راح يكشف لي انه شنو الاشياء اللي داخل الجنطه نفسها. وهذا الحزام الناسف اللي يستخدمونه بتفجير، ايه، اللي استخدموه بمسجد الامام الصادق، نفس الطريقة هذه. طبعا الارهابي يحط على خصره ويدخل المكان اللي يبيه، اللي يستهدفه، من مجرد ما يضغط راح ينفجر على طول.